تساقط شظايا من ألماس في أجواء العاصمة بغداد. جهات رسمية طالبت المواطنين بتسليم أحجار ألماس المتساقط إلى خزينة الدولة، ما أثار ردود أفعال متباينة. الفضاء ناسا تحذر العراق من تساقط النيازك بأعداد هائلة في أجواء عاصمته بغداد في غضون اليومين المقبلين إثر تصادم كويكبين في الفضاء الخارجي، مبينة أن النيازك وبسبب عوامل فيزيائية نادرة سينتج عنها ألماس على شكل أحجار صغيرة في حالة تتكرر كل 1000 سنة. المفارقة في الأمر أن أطرافا حكومية ناشدت المواطنين عبر مواقع إلكترونية تسليم المجوهرات إلى خزينة الدولة، وهو ما تباينت حوله آراء المواطنين. شلون يخلوها بالمتاحف مثل فد شيء، يعني فد شيء حلو، او اذا مبالغ مثلا تجيب مبالغ زينه الدوله تستفاد من عندها. انا اولى بي انا وزهالي وعائلتي حسن بي عيشتنا وعلى الامور تصير زينه. اخذه الي يعني ما انطيهم اياه، لان هو هذا الشيء اجاني الي يعني. انا جزء انا احتاجها او ابيعها او شيء. النيازك المرتقبة وبحسب ناسا ستتشظى عند اختراقها الغلاف الجوي إلى قطع صغيرة تتراوح أقطارها بين 5 إلى 10 سنتيمترات، وسيكون وصولها إلى أجواء بغداد في الساعة 6 صباحا، حيث ستنتج عنها انعكاس طيفي جدير بالمراقبة.